بسم الله الرحمن الرحيم. يا قابل توبة آدم يوم عاشورا، يا فارج كرب ذي النون يوم عاشورا، يا جامع شمل يعقوب يوم عاشورا، يا سامع دعوة موسى وهارون يوم عاشورا، يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشورا، يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشورا، يا مجيب دعوة صالح في الناقة يوم عاشورا، يا ناصر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم عاشورا، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين، واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة، وأطل عمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك، وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا، وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والبتر، وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين، وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله، والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل شهر المحرم لنا شهرا مباركا، وافتح لنا فيه أبواب الرحمة والمغفرة، واجعلنا فيه من التائبين المقبولين ومن عبادك المتوكلين، وارزقنا فيه الأمن والإيمان والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من المحسنين في المحرم، واحفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وارزقنا فيه رزقا حلالا طيبا واسعا، ووفقنا فيه لقيام الليل وصيام يوم عاشوراء. اللهم اجعل المحرم بداية خير ونهاية كل شر، واكتب لنا فيه القبول والرضوان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون
إلا من أتى الله بقلب سليم. وأسألك الأمان يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق. وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وأسألك الأمان يوم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا المولى. مولاي يا مولاي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي يا مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وهل يرحم الذليل إلا العزيز. مولاي يا مولاي أنت الخالق وأنا المخلوق وهل يرحم المخلوق إلا الخالق. مولاي يا مولاي أنت العظيم وأنا الحقير وهل يرحم الحقير إلا العظيم. مولاي يا مولاي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي. مولاي يا مولاي أنت الغني وأنا الفقير وهل يرحم الفقير إلا الغني. مولاي يا مولاي أنت المعطي وأنا السائل وهل يرحم السائل إلا المعطي. مولاي يا مولاي أنت الحي وأنا الميت وهل يرحم الميت إلا الحي. مولاي يا مولاي أنت الباقي وأنا الفاني وهل يرحم الفاني إلا الباقي. مولاي يا مولاي أنت الدائم وأنا الزائل وهل يرحم الزائل إلا الدائم. مولاي يا مولاي أنت الرازق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرازق.
مولاي يا مولاي أنت الجواد وأنا البخيل وهل يرحم البخيل إلا الجواد. مولاي يا مولاي أنت المعافي وأنا المبتلى وهل يرحم المبتلى إلا المعافي. مولاي يا مولاي أنت الكبير وأنا الصغير وهل يرحم الصغير إلا الكبير. مولاي يا مولاي أنت الهادي وأنا الضال وهل يرحم الضال إلا الهادي. مولاي يا مولاي أنت الرحمن وأنا المرحوم وهل يرحم المرحوم إلا الرحمن. مولاي يا مولاي أنت السلطان وأنا الممتحن وهل يرحم الممتحن إلا السلطان. مولاي يا مولاي أنت الدليل وأنا المتحير وهل يرحم المتحير إلا الدليل. مولاي يا مولاي أنت الغفور وأنا المذنب وهل يرحم المذنب إلا الغفور. مولاي يا مولاي أنت الغالب وأنا المغلوب وهل يرحم المغلوب إلا الغالب. مولاي يا مولاي أنت الرب وأنا المربوب وهل يرحم المربوب إلا الرب. مولاي يا مولاي أنت المتكبر وأنا الخاشع وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر. مولاي يا مولاي ارحمني برحمتك وارض عني بجودك وكرمك وفضلك يا ذا الجود والإحسان والطول والامتنان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك يا الله يا رحمن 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 يا الله يا رحمن. وأسألك بأسمائك الوضيئة الرضية المرضية الكبيرة الكثيرة يا الله. وأسألك بأسمائك العزيزة المنيعة يا الله. وأسألك بأسمائك الكاملة التامة يا الله. وأسألك بأسمائك المشهورة المشهودة لديك يا الله يا الله. وأسألك بأسمائك التي لا ينبغي لشيء أن يتسمى بها غيرك يا الله. وأسألك بأسمائك التي لا ترام ولا تزول يا الله. وأسألك بما تعلم أنه لك رضا من أسمائك يا الله. وأسألك بأسمائك التي سجد لها كل شيء دونك يا الله. وأسألك بأسمائك التي لا يعدلها علم ولا قدس ولا شرف ولا وقار يا الله. وأسألك من مسائلك بما عاهدت أوفى العهد أن تجيب سائلك بها
يا الله وأسألك بالمسألة التي أنت لها أهل. يا الله وأسألك بالمسألة التي تقول لسائلها وذاكرها سل ما شئت وقد وجبت لك الإجابة. يا الله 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 وأسألك بجملة ما خلقت من المسائل التي لا يقوى بحملها شيء دونك. يا الله وأسألك من مسائلك بأعلاها علوا وأرفعها رفعة وأسناها ذكرا وأوسطها نورا وأسرعها نجاحا وأقربها إجابة وأتمها تماما وأكملها كمالا وكل مسائلك عظيمة. يا الله وأسألك بما لا ينبغي أن يسأل به غيرك من العظمة والقدس والجلال والكبرياء والشرف والنور والرحمة والقدرة والإشراف والمسألة والجود والعظمة والمدح والعز والفضل العظيم والرباج والمسائل التي بها تعطي من تريد وبها تبدئ وتعيد. يا الله وأسألك بمسائلك العالية البينة المحجوبة من كل شيء دونك. يا الله يا عظيم يا عزيز يا كريم يا فرد يا وتر يا أحد يا صمد. يا الله يا رحمن يا رحيم أسألك بمنتهى أسمائك التي محلها في نفسك. يا الله وأسألك بأسمائك المخصوصة. يا الله وأسألك بأسمائك الجليلة الكريمة الحسنة يا جليل يا جميل. يا الله وأسألك بما سميته به نفسك مما لم يسمك به أحد غيرك. يا الله وأسألك بما لا يرى من أسمائك. يا الله وأسألك من أسمائك ما لا يعلمه غيرك. يا الله وأسألك بما نسبت إليه نفسك مما تحبه. يا الله وأسألك بجملة مسائلك الكبرياء وبكل مسألة وجدتها حتى ينتهي إلى الاسم الأعظم. يا الله وأسألك بأسمائك الحسنى كلها. يا الله وأسألك بكل اسم وجدته حتى ينتهي إلى الاسم الأعظم الكبير الأكبر العلي الأعلى وهو اسمك الكامل الذي فضلته على جميع ما تسمي به نفسك. يا الله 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 يا رحمن يا رحيم أدعوك وأسألك بحق هذه الأسماء وتفسيرها فإنه لا يعلم تفسيرها أحد غيرك. يا الله وأسألك بما لا أعلم ولو علمته سألتك به وبكل اسم استأثرت به في علم الغيب عندك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وأمينك على وحيك
وأن تغفر لي جميع ذنوبي وتقضي لي جميع حوائجي وتبلغني آمالي وتسهل لي محابي وتيسر لي مرادي وتوصلني إلى بغيتي سريعا عاجلا وترزقني رزقا واسعا وتفرج عني همي وغمي وكربي يا أرحم الراحمين.